كرة ثابتة. أوضح فقط عبد العزيز الآن بأنه ونحن على الهواء مباشرة يصل لي ولكل ضيوفنا في الاستوديو تنبيه من وزارة الداخلية القطرية باقتراب خطر مع الظروف الصعبة التي تعيشها دولة قطر ووصول كثير من الهجمات الصاروخية من إيران على الأراضي القطرية. هذا التنبيه يؤكد باقتراب الخطر من دولة قطر، وهو أمر نعيشه تقريبا بشكل يومي في الأيام العشر الماضية، ومع ذلك نحن نكمل عملنا ونقوم بعملنا في تغطية بين سبورتس لدوري أبطال أوروبا.